الاولى خطيرة جدا. ماسيكو يحاول يدخل على اطراف، يشوط ومرة اخرى يتالق مميش. سان داونز في l'attaque، رد بالك، ساس متاخر في ال couloir والكره خطيرة وعرضيه ومميش، امان الله مميش. كان يلعب الكره طويله، رد بالك رد بالك بالراس و out، ضربه مرمى out. 6 امتار للترجي، مراوغه خطيرة وعرضيه صعبة للفريق الجنوب افريقي وكره ممتازة ما يشوط ال shot الاولى والثانية وخرجت من توكاي، صعبة جدا. الكره خطيرة جدا، ترجع بالراس خطيرة ومميش، ممتازة من الله مميش. اغلى فريق من الناحية التسويقية هو فريق ماميلودي سان داونز. رد بالك على القائم الثاني، تمشي كرة خطيرة والحارس مميش، خميس عليك يا مميش، خميس عليك يا مميش، مش ممكن يا من الله، حتى لو كان hors-jeu ملا مميش، ملا مميش الحقيقة. كرة طويلة وياسين مرياح، غيلان الشعلالي، وترجع الكرة من روجي أولو، ما زالت عند الأولاد التسديدة، الدفاع من مرياح وخطيرة ومرت سلامات، مرت سلامات يا الله. كرة صعيبة برشا على الترجي الرياضي التونسي. ترجع كرة للترجي، يمشي هجوم للترجي الرياضي، يلا خلص يا بوشنيبة، إليه إليه إليه، الترجي برجاله، الضربة الأولى يا ترجي، 1-0 1-0، إليه الترجي الرياضي التونسي للنهائي. رايد بوشنيبة يراود الفريق الجنوب الأفريقي في أحلامه ويسجل. يلعب الكرة طويلة للفريق الجنوب الأفريقي، دار حتى الكرة مرت سلامات بيتر تشالولولي. وشكرا للترجي الرياضي اللي سمح لي برشا مرات باش ندخل التاريخ. ترجع الكرة عن طريق الحرب، ندخل التاريخ بين ظفرين. نذكر خبر الجولة أنه الترجي في النهائي وكرة على العارضة خطيرة جدا من سان داونز، ماميلودي سان داونز. يمشي الكرة وقبلو، كرة طويلة للترجي الرياضي من رودريغول، رودري بصدره، رودري يمشي يا رودري، حط الكرة يا رودري، الثاني تو هذه تضيع، تصور هذه finale، مش نهبط لك يا زكريا. زالت الامكانية، يعاود يرجع القائم الثاني، خطيرة نتاع بونتو، لكن مميش يدافع على رقمه الاسطوري، يدافع على رقمه القياسي. ان شاء الله يا ربي تكمل على خير تونس، والف مبروك لكورتنا والعائلة الترجيه والثنائيه للترجي. رسميا الترجي يقول التونسي بقلبه، التونسي بالجرينتا، التونسي بالرجلة، ينجح في الصعوبات، صدق او لا تصدق، الترجي الرياضي التونسي الى ال finale عن طريق رايد بوشنيبة. ويا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات، الحارس الاسطورة، اقول الاسطورة امان الله مميش، 11 clean sheet في موسم دوري الابطال، du jamais vu، وال clean sheet الثامن على.